السلام عليكم متابعينا الأعزاء. اليوم حبينا نعرض لكم الغسالات ال full automatic، طبعا من أرقى المناشئ العالمية. عندنا غسالات جيبسون 15 كيلو full automatic، متوفرة بثلاث ألوان، هذا اللون، هذا، وهذا. سعرها كلش مناسب، 279 دولار، توصيل مجاني داخل بغداد. وعندنا الهيتاشي full automatic، طبعا full dryer، 17 كيلو. وعندنا الريان 18 كيلو و21 كيلو. بضاعتنا كلها ضمان حقيقي. عندنا ال LG full dryer، عندنا ال20 كيلو باب جانبي، عندنا ال18 كيلو باب جانبي، وعندنا ال15 كيلو. وعندنا ال10، الكل full dryer. اسعار كلش مناسبة، ضمان 10 سنوات الغسالات LG. عندنا سامسونج فتحة علوية full automatic، مختلف الأحجام. طبعا لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم جديدنا. عنوان الكرادة خارج، مقابل أسواق الوردة، سنتر بغداد.